كنت ساهل له هيدي عاد الزمن دي كنت ساهل له هيدي لو فحص أرد بالمصر عاد الزمن دي كنت ساهل في عزة من الزام البطيء صاحبي في عزة من الزام البطيء ويشد علي هنا ننشد علاه ويشد علي هنا ننشد علاه يا ولدي يسلم لي معي في خاطري لك من معزة كافية طول الحياة كافية طول الحياة يلا عسى كل الحوايج والقضم هذا والجبل ما بان بعرف زمن اللي كنت ساهل له الا لو فاق بعرض بالمصر العصر قال والدم فاير للمبين وصلت العصر والدم فاير بعطي الصوت والزمله على ممليها يومني ما علم فجعان لاقيه مغدر تحت لاقيه وفيوده تردد يومني ما علم فجعان لاقيه مغدر تحت لاقيه وفيوده تردد ليه ما تكلم تفكر مثل ده مدور ملفق الضايعه لقيت قفص عليها بعد ما وصلت حصلت العود بالمياجر راح حمي ونفسي عندكم لحد فوق دنيا معمر كلنا بنهب ما حد تبقى العصر والدم فاير العصر والدم فاير.